بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. سلام بنات، اليوم عندنا فيديو مغاير شوية عن العادة. بنات نقول لكم اذا عجبكم الفيديو ديروا لي j'aime وكثروا لي les j'aime وديروا تعليق، ومرحبا بكم في قناتي. اي واحد راه يتفرج في قناتي مرحبا به، بلا ما حتى وما يديرش j'aime وما يديرش اشتراك مرحبا به. كما شفتوني لهنا اليوم راح ندير لكم روتين تاعي تاع نهار الجمعة. كما شفتوا مع الصباح حنايا الجزائريين نشربوا قهوة حليب وقهوة. انا قهوة حليب درتها للمعلم وقهوة ليا. ومن بعد انا واش درت، جبت الدجاج تاعي. كما على بالكم الجمعة دائما نديروا طبق تقليدي. انا لهنا اليوم درت شخشوخه، جبت الدجاج تاعي نقيتو كما شفتوني وشوطتو كما شوطتو، شفتو كيفاش شوطتو، نحيت له هذاك الغلاف ال cuisinière تاعي وشوطتو باش النار تطلع، باش كي نشوطو يجيني ساهل. ومن بعد غسلته وجبته، ولهنا درت الخلطة هذه. الخلطة هذه اللي ندير الدواوات تاعي فيهم، درت بصله، ثوم، طماطم حب، طماطم باطا، زيت، التوابل درت فلفل احمر، شوية فلفل كحل، كزبر، وشوية تاع راس الحانوت ماشي بزاف، ودرت الكركم. ولهنا انايا نقول لكم البنات درت الكركم على جال باش كي نحمر الدجاج تاعي. انا الدجاج تاعي لهنا راح نحمره يمدلو واحد اللون روعه. ودرت لهنا الشخشوخه لهنا تاعي درتها بالخضره. هو normalement الشخشوخه ما تجيش بالخضره، انا لهنا لاه درت الخضرة parce que درت الشخشوخه وفي نفس الوقت راح نفور شوي بربوشه تما باه ندير مرقه واحدة. درت معاها الخضرة، درت حمص وخرشف ولفت. ومن بعد لهنا كيما شفتوني درت الشخشوخه، جبتها درت لها شوية تاع زيت وحطيتها تفور. هنا الشخشوخه تاعي جديدة، انا اللي خدمتها جديدة، فورتها مرتين، التفويره الاولى بالزيت والتفويره الثانية فورتها بالمرقه. بعد ما فارت جبت لهنا نحيت الدجاج كيما شفتوه، درت له شوية زبدة وحطيته يتحمر، وجبت درت la sauce تاعي. درت انا نشتي نجمر في الطاجين هذا، درت زدت له طماطم، زدت فلفل حار، ودرت شوية دهان، ولحت الشخشوخه تاعي بعد ما ريحتها درتها تجمرت. وهذه هي، شوفوا لهنا ها هو الدجاج تاعي محمر وجاني ما شاء الله، وحطيت لهم تغداو. ومن بعد لهنا انا لهنا واش درت، كنت هنا درت هذا راح ندير شوية مطلوع الميلي. انا عندي طريق نحب كي نخرج ندي في يدي حاجة تقليدي كيما نقولوا، ندير نعجن، ندير حاجة هكذا مبرجه ولا سفنج ولا. انا اليوم درت مطلوع الميلي، رايحة كيما نقولوا نحمد السلامة للنافس ونبارك لها. كما شفتوا درت السميد تاعي درتو رقيق presque رطب باش يجيني سهل العجين ونزرب، خاطرش كنت مزروبه شوية. وعجنت العجين تاعي، عجنت هو normalement كنت نيبس العجين نديرو يابس. راني عندي الوصفات في قناتي اللي تحب تشوفها. انا زربت لهنا حلحلته وعجنته شوية، حطيته خمر وزدت له، زدت جيت عجنته كيما شفتو، درت له شوية خل normalement نديرو على الاول نسيتو، وزدت عجنته خبطته شوي برك كيما راكم تشوفوا. شوفوا العجين كيف راه جاي تما محلحل، هو مطلوع الميلي يجي شوي جاري كيما presque سفنج خميره تاع السميد. عجنته شوي، درت له شوية تاع زيت، دخلت هذاك الزيت شوفوا خبطته هو هكذا يتعجن المطلوع وخليته خمر. ها ولا هنايا بعد ما خمر دوكا رايحة نطيبو. شوفوا كيفاه جا، جاني خفيف ما شاء الله. دوكا نطيبو، ها هو طيبته لهنا، شوفوا كيفاه يجيني ما شاء الله. بعد ما نطيبو نريحو بالزيت الزيتون ولا بالزبده. انا لهنا درت mélange، درت زبدة تاع زبدة دهان كيما نقولوا زبدة عرب، ذوبتها وخلطت لها زيت الزيتون وريحته، جاني روعه، جاي يسخف كيما يقولوا. ودوكا لهنا اني كيما نقولوا خلصت غديتهم، لميت كوزينتي، لميت حوايجي، اني رايحة بعد صلاة الجمعة. اني رايحة لهنا، ها واش لبست، لبست لهاد العباية، شوفوا هذه هي العباية اللي لبست ورحت. هذه هي عبايتي اللي لبست لهنا. شوف حبيت نعت لكم تما، درت روتين يعني حبيت نعت لكم كلش presque واش درت نهار الجمعة. بعد ما رحت، هي طريق كانت بعيدة شوي، كنت déjà لقيت كيما نقولوا الحباب سبقوا راحوا. قعدت déjà شربوا لهم كيما نقولوا jus وحطوا لهم واش كتب ربي على الاول. انايا لحقت حطوا لي كيما شفتوا، حطوا داروا لي مع les jus، داروا لي بابا وداروا la pâtisserie وداروا les tartes au citron. وهذه قهوه، ها واش داروا معاها، داروا الحلويات. المزيود كان طفله، داروا اللون الوردي هذا هو، وداروا الحلويات من بيناتهم الحلويات التقليدية النقاش والمقروط. كما على بالكم الحلويات التقليدية الجزائرية كل بيت ما تقدرش تستغنى عليه. وداروا كي عاد نفاس داروا المشوشه ولا سفنج البيض ولا كل واحد كيفاش يقول، ولا غريف. وهذا المطلوع اللي ديتو انا في يدي. وهذو لهنا هاهم الحلويات. وهنايا داروا التاي، هذا التاي داروا معاه كاوكاو مالح، داروا الحلوى، داروا بقلاوه تركيه. وهذا هو التاي شوفوا. وفواكه داروا موندارينا كيما على بالكم رانا في الشتاء. وهادو les meringues داروهم الاولاد. وهذه هي الميده تاعنا تاع التاي شوفوا كيما راكم تشوفوا. لهنا راني في طريق العودة، صورت لكم الطريق، خرجت presque قريب المغرب وكانت الطريق بعيدة شوي. هذه هي شوفوا لهنا، هذه طريق خراطه، barrage تاع خراطه. هذا هو كيعجبني المنظر، حبيت نصور لكم تشوفوها. شوفوا منظر رائع مع المغرب وغروب الشمس، جا واحد المنظر روعه. شفتوا كيفاه؟ هذه هي. وروحت للدار وقت العشاء، جيت نسخن العشاء. لهنايا لقيت كيما قلت لكم الشخشوخه قليل والمرقه كاينه، حبيت نفور بربوشه. juste انا رايحة نفور بربوشة والله العظيم والباب صونا، لقيت جارتي ربي يحفظها على بالها بلي نحب البربوشه بالحليب، بعثت لي طبسي تاع بربوشه معمر ما شاء الله ومرقه تاع الحليب، كثر خيرها بزاف بزاف.